نكمل. الوغ نعاود بروميير ايتاب. الوغ لا بروميير ايتاب وتكتبوا كيما نكتبوا هكا باش يجيكم كلشي ساهل. نكتبوا نشوفوا ليكواسيون 1 نجيبوا البيفو تاعها كيما قلت نشوف اسكو راهو يساوي صفر لا يساوي صفر، وكيما يعود لا يساوي صفر هذا هو واش حابه دوكا المطلوب تاعي. راح نبدل ليكواسيون 2 راح نبدل ليكواسيون 2 اي ليكواسيون 3. الوغ كيف نحفظ لي ترانسفورماسيون؟ عندك هنا او 2 نحط او 2 ندير ناقص ندير خط اللي لا يساوي صفر هو البيفو تاع او 1 عليها جا في المقام، ولهنا نحط البيفو تاع او 2 ونضرب في او 1. هذيك ليكواسيون اللي حطيت البيفو تاعها لا يساوي صفر او 1 هي اللي نخدم فيها اللي تجيني دائما مع الاخر هنا. الوغ كيما حسبنا لقينا او 2 موان 1 دومي دو او 1. هيا تراش نعاود الاو 3. دونك او 3 راح نبدل عندي هنا او 3 نحط او 3 ندير ناقص نحط البيفو تاع او 1 هنا نحط البيفو تاع او 3 ودائما نضرب في او 1. دونك في ليتاب 1 اللي خدمت بها ليكواسيون 1 هنا دائما تيجي مع الاخر ما تبدلش. الوغ او 3 ناقص الوغ لهنا عندي البيفو لقيناه 4. كي نشوف البيفو تاع او 3 البيفو تاع او 3 هو قداش؟ 1. هو دائما لو كويفيسيون تاع لا بروميير فاريابل ونحطو هنا 1 على 4. دونك او 3 ناقص 1 على 4 او 1. كي ندير التحويلات تاعي ماتنو واش راح نكتب لا ماتريس ا تيلد نحط من الفوق تحويله نيميرو 1. الوغ ليكواسيون 1 ما تبدلتش نعاود نكتبها. ماتنو راح نعمر لا دوزيام لين هذه. دونك ليكواسيون 1 اي هنا نعاود نكتبها. دونك ليكواسيون 2 هذه راح ندير عليها تحويلات دو سورت لازم هذا يتحلي ايتيغال 0. هاني نديرها نيجي هنا. الوغ هذه التحويله هذه نعاود نكتبها نجيب ورقه وسخ. هاي ورقه وسخ تاعي ندير او 2 ناقص 1 على 2 او 1 وليو الاتيلد هذه ونوليو هنا الاتيلد. هاي او 2 هاي ليكواسيون او 2 راح نخدمها مع او 1. كيف راح نخدم؟ راح نخدم هذه مع هذه، هذا مع هذا، هذا مع هذا وهذا مع هذا. نبدا. الوغ نجي هنا عندي زوج نهز تاع او 2 زوج نحط زوج ناقص 1 على 2 في او 1. شكون هو او 1؟ 4. الوغ في 4 نختزل تعطيني زوج ناقص زوج ايتيغال 0. اي بان فوالا طاح لي 0 هذه اللي حابه. نيجي هنا في لا ماتريس اتيلد 1 نحط صفر. نولي الاتيلد لهنا نخدم لهنا هذا درك 4. عندي 4 ناقص 1 على 2 مع اللي فوقو. شكون هو اللي فوقو؟ 1. الوغ لهنا 8 ناقص 1 7 على 2 نحط 7 على 2. نيجي هنا بان جو بار خلصت. نيجي هنا كل ما نلقى ريزولتا نحطو هنا مش ميتخلطوليش. نيجي هنا دونك البلاصه هذا نحط ناقص 1 ناقص 1 على 2. راني قاعده دائما ندير هكا 1 من او 2 ناقص 1 على 2 نضرب في تاع او 1. شكون هو او 1؟ هو 2. الوغ اختزال زوج مع زوج يعطيني ناقص 2. كي نلقاه نحطها هنا. بيان سور اتونسيون عندكم ديروا لي هذه برك ديروا هذه كامل تخلصوا ليكواسيون كامل اللي حنحولها. دونك نيجي الطرف الثاني هنا قداش؟ ناقص 5 ناقص 1 على 2 دونك يمشي مع 9. الوغ لهنا ما كانش اختزالات تعطيني هنا 18 ولا هنا قداش عندي الوغ غلطت ولا ما غلطتش؟ لهنا عندي ناقص 5 ناقص 1 على 2 في 9. هنا تعطيني دونك ناقص 5 ناقص 9 على 2 نوحد المقام ناقص 10 ناقص 9 تعطيني ناقص 19 على 2. اي فوالا بالتحويله هذه اللي درتها حولت شكون؟ حولت ليكواسيون نيميرو 2. ولو بوت تاعي كيما واش حبيت لو زيرو لهنا. كي نخلص نجي هنا نزيد نحط كساعيت راح نحول او 3 نيجي ندير او 3 ناقص 1 على 4 او 1 ونخدمها كيما خدمت هذه. دونك نجي هنا نخدم هذه مع هذه، هذه مع هذه. شوفي اتونسيون ما نغلطش. هذه مع هذه ولازم نكمل هذه مع هذه. لو بوت تاعي لازم يخرج لي هنا زيرو وهادو نحسنوا حيتبدلوا. ها واش تحصل ديروا كملوا لي كالكول ولا عاودوهم تحصلوا على هذه النتيجه. دونك في ليتاب نيميرو 1 هيا نروحوا لا ماتريس كاري تاعي. هاي لا ماتريس كاري واش صرا في ليتاب 1 بان فوالا لي لا كولون نيميرو 1 اللي راهي تحت لا دياغونال تاعي واش فيها جوبتيان لي زيرو فيها. لو بوت اتاسان وصلت الهدف تاعي. واش يبقى لي؟ دونك يبقى لي هذا ثاني لازم نحولو يولي ان زيرو. الوغ واش حنسميها دوكا دوزيام ايتاب وهي الاخرى. بيان الوغ واش صرا كيما كي نخلص ليتاب نيميرو 1
الوغ السطر الاول العمود الاول يخرجوا ما نزيدش نقيسهم صاي خدمنا بهم خدمنا بالاو 1 خلصت وهذا وصلت للبيت تاعي هادو نقولهم راهم اور جو ما نزيدش نلعب بهم. وين حين نلعب راح نلعب هنا في لا ماتريس الصغيره هذه هنا راح نديرو نعاودوا نفس الفكره هنا في لا ماتريس هذه الصغيره. دونك كي خرج هنا وشكون اللي عندي لا فاريابل x1 x2 x3 كلي x1 خرج من الجو. دونك كي نولي ليكواسيون نيميرو 2 لهنا في ليكواسيون شكون هو لا بروميير فاريابل تاعي شكون هي لا بروميير فاريابل شكون اللي ولات هي x2. دونك كي نقول لك انا شكون هو البيفو تاع او 2 راح تقول لي 7 على 2 شكون هو البيفو تاع او 3 راح تقول لي 3 على 4 فوالا. الوغ بيفو تاع او 2 هو 7 على 2 لا يساوي صفر اي سي سكو جو. وقداش راح تبدل لي واش حنبدل لهنا راح نبدل غير هذه دونك راح نبدل غير ليكواسيون نيميرو 3 دابري. الوغ واش قرينا في ليتاب 1 الوغ او 3 راح نحاول نحط او 3 ناقص نحط دونك لهنا كيما قلت البيفو تاع او 2 لا يساوي صفر راح نخدم دوك بليكواسيون 2 هذه دائما تيجي في المقام اللي لا تساوي صفر دونك البيفو تاع او 2 هنا نحط البيفو تاع او 3 فاش راح نضرب راح نضرب ماتنون في او 2 ما عادش كاين عندي الاو 1 الاو 1 خرج. Alors ça fait E3 ناقص شكون هو البيفو تاع E2 7 على 2 شكون هو البيفو تاع E3 3 على 4 نضربها في E2 نختزل الكسر نتحصل على هذا النتيجة. بيان سي بون خلصنا. alors كيما نكتب لا ترانسفورماسيون تاعي نروح نكتب لا ماتريس A tilde 2 A tilde 2 ben voilà. alors هادو اللي خرجوا اور جو نعاود نكتبهم هذه ليكواسيون 2 ما تبدلتش نعاود نكتبها. maintenant راح نحط المعادله تاعي نحط الترانسفورماسيون جديده هذه E3 ناقص 3 على 14 E2 راح نخدم شكون راح نخدم نروح لهنا بيان سور نخدم هذه مع هذه هذه مع هذه وهذه مع هذه ونطبق عليهم هاد لا ترانسفورماسيون. نبدا الاولى باغ اكزومبل نحط E3 دونك 3 تاع 4 ناقص 3 على 14 مضروبة في E2 دونك E2 هي 7 على 2 هنا 14 تروح مع 7 يقعد هنا 2 في 2 4 3 على 4 ناقص 3 على 4 0 et ben voilà جاني لو زيرو هذا اللي حددته. maintenant لازم نكمل هذه بنفس الطريقة نزيد غير باغ اكزومبل الوحدة هذه alors نحط ناقص 7 على 2 ناقص نحط 3 على 14 ونضربها في الاو 2 في ناقص 2. الوغ كيما يعود عندي الاشاره لهنا نشتي نخدم فعل الاشارات الناقص مع الناقص الزايد اسكو كاين اختزال وي كاين الزوج لهنا يروح نقول هنا يعطيني 7 من بعد قال لي ناقص 7 على 2 زايد 3 على 7 واش تعطيني ناقص 43 على 14 زايد كي نلقاها نحطها هنا نخدم بها هذه مع هذه بنفس الطريقه نحطها على هذه النتيجه. اذا كي نخلص لي كاب نيفو 2 وين لا ماتريس تاعي je fais ma diagonale et bien voilà j'ai une matrice qui est triangulaire supérieure et là je vais mettre mes deux. Bien. Alors là je viens هنا نكتب قلنا voilà كيف لنا هاي لا ماتريس A2 هاي لا ماتريس A2 de 1 هاي لا ماتريس A2 de 2 le travail de gauche et bien il a pivot sur les trois systèmes parce que هذه وشو c'est un système هذا كلمة c'est un système هذا كلمة c'est un système مش بهم عندهم نفس الحلول. إذا شنو هو السيستم تاعي فيها؟ يتكتب هذا هو السيستم تاعي باسكو لا ماتريس تاعي تريانغولار سوبيريور. دونك كي نلقى الحلول في هذا السيستم يدير اللي يجيب الحلول تاع السيستم تاعي يعني أنا شفت أنا شو هاو السيستم تاعي دونك أنا نحط كاين نبدا نقرا بريبارها من تحت. دونك حندير نفس الطريقة اللي درتها مع الليل نفسها بلي ديك سي 1 نقرا من تحت صفر في إكس 1 زائد صفر إكس 2 زائد ناقص 43 على 14 إكس 3 يشبيها تساوي ناقص 129 على 14. نتفق على هذا باسكو هذه ما قدرتش تسمي راهي تدير. إذا عندي معادلة نديرها الأولى مثل الواحد اللي بالصفر نطلع بكل صفر إكس 1 زائد 7 على 2 إكس 2 ناقص 2 إكس 3 يساوي ناقص 19 على 0. نحط المعادلة il se trouve عندي le x3 donc معادلة عندها نجيب واحد x2 نجيب نجيب alors notre cours 4 x1 زائد x2 زائد 2 x3 égale à 9. نكتب المعادلة عندي x2 عندي x3 نجبد x3 et bien voilà j'ai trouvé المجاهيل تاعي x1 x2 x3. donc le vecteur x اللي راهو الفيكتور تاع les inconnus هو 1
ناقص 1 3. Et bien voilà, on a résolu. Donc حليت واش حليت تمرين numéro 1. نقدر maintenant de la méthode de Gauss نعطيك سؤال كلا ايضا نعطيك الماتريس A هاي la matrice A série ونقول لك calculer le déterminant de A par la méthode de Gauss يعني احسب محدد la matrice A باستعمال طريقة Gauss. طريقة Gauss قلنا وفي quoi طريقة Gauss؟ طريقة Gauss عندك الماتريس هاي عندك هنا الماتريس كولومبية maintenant نقدر نحل بها السيستم كيما نقدر كنا نحسب بها un déterminant. أنا وجدت يجيك carrément la matrice يخدمت بها l'exercice هذا مش نبداش فيه يجيك la matrice كولومبية. Bien, alors أنا راح ندير les étapes donc هذه نكتب la deuxième série راح نخلي هذه زيرو من étape 1 étape 2 راح نخلي هذه زيرو. donc étape 1 ما درتهاش حسبتها بس donc راح نحصل على أصل واحد هذا نجيب l'étape 2 A2 ما درتهاش حسبتها في الطبق باش نحصل على الماتريس هذا. شنو أسمي؟ أكيد أوغمونتي في التالسين ما عنديش سيستم مش يعني موسعة يعني جبت لها حاجة هو طرف ثاني هنا ما عنديش دونك جو تبع الماتريس ما عنديش أوغمونتي عندي لا ماتريس دونك عندي لا ماتريس A عندي A1 و A2. Bien, donc qu'est-ce qu'on peut montrer? On peut montrer que déterminant A هو déterminant A1 هو déterminant A2. Donc voilà, bien, بما أن A2 c'est une matrice cylindrique وقيل نحن نقولوا كي تكون عندي المصفوفة المثلثية الموجة المحدد تاعها هو الجدار تاع العناصر تاع الصفر تاعي. هي 4 تحسب على 2 يناقص 43 على 14 نقدروا نحصل على ناقص 43. effectivement la méthode de Gauss خلينا كمان نعرفوا نحلوا بها les déterminants تاع العناصر. نحطوا un petit rappel parce que l'exercice continue la méthode de Gauss faisait de l'exercice. Un petit rappel, le déterminant de la matrice inverse هو وحدة déterminant de A. déterminant تاع جداء هو جداء لديترمينant. donc كون حاب نطبق déterminant تاع AB moins 1 l'inverse هو وحدة déterminant تاع AB بما أن déterminant تاع AB هو déterminant A في déterminant de B. هادو نسحقوهم pour faire l'exercice 4. bien donc واش درنا في التي دي فهمت هذا حليت هذا وفهمت هذا تقدر ديرو لي فاسيل دي ماتريس كل ديترمينون تاع لا ميثود دو وعندك لي تيرجي في l'exercice 2 il est intéressant عندي ماتريس عندي لا ماتريس دو باندرموند alors la première colonne هي واحد la deuxième colonne هي la troisième colonne elle a les carrés sur la deuxième colonne. إذا اختبار الديترمينون premièrement l'exercice 3, c'est la méthode de Gauss avec pivot, on dira à droite, il faut que le chapitre. C'est pas la remarque maintenant. Mais qui m'a dit si on doit pivot série هذا égal à 0, par exemple, je prends le système هذا وخلصنا. Alors 2x2 x fois est égal à 5, ben voilà هاهي. كي نروح ندير بما انه c'est un système donc فيها l'augmenter le A tilde, كي نحطها je trouve le pivot تاعي هو égal à 0. واش يصرى ما نقدرش ندير واش قريت تو تالور باسكو حيجي في المقام مستحيل يجي. الوغ كون يجيني البيفو اللي حابه نخدم به لا ميثود تاعي ايغال زيرو واش يصرى شوفوا واش درت راح ندير بيرموتاسيون تبديل ما بين زوج معادلات. ها هي المعادله هذه حطيتها هي الاولى والمعادله هذه هبطتها هنا. اسكو تبدل السيستم؟ نو ما تبدلش هو لو ميم. ماتنون لو بيفو هنا قداش؟ ها هو واحد. شوفوا لا ماتريس كيفاه جات وهذا اللي كان زيرو أو جا هنا إيه زيد يساعد إني كي يجي زيرو دونك كي ندير لا بروميير إيتاب نطيح هذا ندير زيرو تبدير هذا ديجا في الزيرو دونك ما نحولش أو دو كيف راح نحول غير أو فوا ونكمل لا ميثود دو إن شاء الله فهمتوني لا ميثود
التمرين 2 أو عندكم في السيت. Si vous avez des questions, اكتبوا لي في الكومنت. كون غدوة رمضان صحة رمضان